السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية احترام وتقدير. رجعت بواحد la vidéo لان نفذ صبرنا كشعب مغربي حر، وبغيت نقول للشعب المغربي الابي الحر اللي بان على حقيقته، بغيت نقول لهم غرباء يطالبون باحتجاج وبتصعيد مدني وبعصيان مدني. غرباء، شكون هما هاد الغرباء؟ هما حركة 20 فبراير والمواليين ديالها اللي هما العدل والاحسان والجمعية المغربية لحقوق الانسان خديجة الرياضي وربعتها وبوليزاريو واليساريين الراديكاليين اللي باغيين جمهورية وباغيين اماره او الخلافة وباغيين وباغيين وباغيين. اذا اين هي مطالبنا نحن الشعب باش بديتو نهار الاول؟ فين هو العيش الكريم؟ فين هو بزاف د الامور؟ واخا كنتناقش انا وواحد الاخ عزيز عليا وتا هو عنده دراية ماشي بالسياسة غير بمجاري. دابا حنا شعب معارض لهاد المعارضة. القنوات الخارجية كتمشي لهذيك الحركة بالضبط وتشوف شنو تطالب وشنو بغات باش تتمنى الفتنة اللي وقعت في البلدان الاخرين توقع في المغرب. حنا شعب معارض لهاد المعارضة اللي خلقت البارح. حنا حركة 20 فبراير ما تتمثلناش، وخير دليل ان هي نتوما شوفوا معايا le 22 كانت المسيرة، le 21 الرجاء ربحت البطولة، كان في الملعب ما يفوق 80,000 او 60,000 او 70,000. هذاك ماشي شعب، هذوك ماشي شباب اللي كانوا في الملعب وخرجوا مجرد الفريق ديالهم فاز بالبطولة. يعني هما ما تخلصوا، ما خدموا في شي قنت، ماشي نقولوا خرجوا طلبوا بشي حقوق، فريق ديالهم ربح. اذا المغربي قانع، وحنا هذا لا يمنع اننا يكونوا المطالب الحقيقية اللي كنطالبوا بها وتكون مع الملك بالاصلاح الملكي اللي نتوما ما كتحملوش هذه القضية. وخير دليل اننا في le 22 في وقت المسيرة كنا في الملعب الشرفي بمكناس فرحانين بالنادي المكناسي صعد للقسم الكبار، هابطين فرحانين في الشارع. تلاقت المسيرة ديال حركة 20 فبراير مع الفرحة ديال النادي المكناسي. الجمهور، ديك الجمهور حتى هو راه شعب وشباب، ما داهاش في ديك الحركة، ما داهاش في ديك المسيرة، ما عايروهمش معايا. وقفنا انا والصديق، صديق ديالي لابس تريكو احمر مكتوبة فيه احب وطني احب ملكي بالنجمه خضراء، جاو تيستفزوه، انا واقف دفعوني، جاو الشرطة ما هضروش معاهم، هما هضروا معايا انا، قالوا لي خويا واخا دفعوك صبر وسير في حالتك، لانه تيقلبوا على العصا، واللي تيقلب على العصا راه كيلقاها. وحنا كنوعدكم كشاب مغربي من مدينة مكناس، اقسم بالله انا مواطن منشط، كندير التنشيط وكندبر على خبيز ديالي، الا غنوليو عسكر معاكم نتوما كحركه وكنادي كاع المغاربة الاحرار اللي في les pages ديال 9 مارس، مغاربة الموت، مغاربة ونفتخر، كاع les pages اللي مع l'alliance ديال les royalistes اللي في باغي، اللي في اكادير، اللي في الرباط، اللي في كازا، كاع les royalistes، كاع المغاربة الاحرار، باش نديروا مسيره نوضوا حتى حنا كيما المخزن تواقد، حتى حنا نوضوا نتواقدوا ضد هاد الحركة اللي كطالب باسقاط النظام. عباد الله راه ما بقاوش يطالبوا، راه هادو بغاو يجلسوا في القناة ويجلسوا في الساحات العمومية، بغاو يخرجوا على هاد البلاد، ما بغاو قرايه، ما بغاو خدمة، ما بغاو حتى حاجة، باغيين هادو اللي غرضين في نفس يعقوب. الا حنا كنا مسودين مع العرش ومع الملك خصنا نخرجوا بمسيره وطنية. وانا راني درت واحد la page، درت واحد ال groupe، درت حركة 20 فبراير حان وقت الرحيل، dégage، انت اللي dégage، انت اللي ارحل، حنا ما عندنا ما نديرو بكم. بانت النوايا ديالكم، بانت النوايا، نتوما كتحرضوا الشعب على الفتنة، ما بغيتولوش الخير، اقسم بالله ما بغيتو لنا الخير. حنا نتوما كتحرضوا شي غيوقع لكم بحال اللي وقع للعليوين، بقى يهضر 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 حتى واحد ما بقى تيديها فيه، لدرجة ان المسيرة اللي فاتت الاخيرة قبل مفاتيح مال كانوا هنا في مكناس 5000 ولا 6000، اليوم ما كانش حتى 200 حتى 180، وكيقولوا تحيا الثورة اليمنية والليبيه والسوريه وبغيناها مغربية وغتكون مغربية. والله لا كانت مغربية، حنا لكم بالمرصاد كشعب ابي مع الملك. لماذا ماذا تريدون؟ ها اسامة الخليفي، ها اربعته، الا بلاكم الله ستروا راسكم. دابا نتوما كديروا هكا حيت جاي رمضان، بغيتو باش قاصح عليكم، بغيتو تاكلوه بالجهر، بغيتو تضربوا الطاسه في رمضان بالجهر، تتبينوا جمعيات كيف كيف مستور. حنا راه دولة اسلامية ديالي بغيتو تحيدوا، حنا مع امير المؤمنين، والمسيرات ديالكم كلهم نهار الحد ماشي نهار الجمعة اللي حنا مسلمين. الراية ديالكم فيها الكحل والابيض، حنا الراية ديالنا عمركم هزيتوها، وكي تديروا تهضروا بسميتنا. اين دولة على من كتهضروا؟ اين شعب على من كتهضروا؟ الراية ديالو خصكم تهزوها. حنا استثناء على مصر وتونس وباقي الدول، هذوك الا حاسين بالاستبداد مع الرؤساء ديالهم، ما حنا هذا راه ملك وخدام احسن منكم. الجولة اللي دار الملك في 10 سنين ما دارها 6 ايام ولا ال train، كيوصل للقرى اللي ما عمركم سمعتوا بها نتوما كاع. بعدوا منا، وحنا راه اقسم بالله انا كنغوت، وقبيله طرا لي مشكل فهذيك بغاو يتحاماو فيا، وانا راه انا شوف الا كنت كنبغي ملكي وكنبغي وطني وسميتوني بلطاجي، بلطاجي وافتخر، وحنا كنا بلطاجيون ونفتخر الا كنا مغاربة كنبغيو ملكنا وبلادنا. هذا هو الخير اللي باغيين. الشعب بين لكم اليوم في ال terrain بانهم ما حملكوش، لان لو كان راه دوك اللي في ال terrain كلهم تا هما دايزه عليهم الدكاكه ومقردين وشباب ومبليين وباغيين بزاف د الحوايج، مالهم ما خرجوش معاكم. هنا شعب على من كتهضروا، بعدوا منا وعاش الملك ولكم بالمرصاد. حنايا هانتوما غتشوفوا التهديد هذا ولا سميه شنو بغيتو كاع.